كبرنا بهدوء، كبرنا لدرجة أننا لم نعد نبحث عن أصدقاء جدد أو حتى عن أشخاص يحبوننا، بل أصبحنا نبحث عن أنفسنا. كبرنا وأصبحنا نحب الأماكن الهادئة والقهوة وصوت الطبيعة والمناظر الخلابة أكثر من التجمعات ومدن الألعاب. توقفنا عن مجادلة أحد حتى ونحن على صواب. أصبحنا ندرك الأيام تثبت صحة وجهة نظرنا. كبرنا لدرجة أنه ما عدنا نتحدث مع أحد عما يحدث معنا ولا عما يؤلمنا، وصرنا نداوي جراحنا بأنفسنا. كبرنا وصرنا نفرح بصمت ونبكي بصمت ونضحك بابتسامة عابرة، ولم نعد نتأثر بمعسول الكلام. أصبحنا نريد أفعالا من القلب، لم نعد نستهزئ بأفعال الغير. كبرنا وعرفنا أن المظاهر خداعة، وتعلمنا أنه ليس كل ما يلمع ذهبا. تعلمنا ألا ننتظر أي شيء من أحد وألا نتأمل بأحد، بل تعلمنا كيف نكتفي بأنفسنا. تعلمنا متى نثق وبمن نثق.